الناس اللي كانوا في وقت فات في مناصب هشة، ما عارفش المستقبل تاعو واش، ما عارف يدير بيت، ما عارف روحه راه يخدم ولا ماشي يخدم، يتقاضى منحة نتاع 500,000 ولا 600,000. ادمجناهم كل صبحوا بمناصب رسمية.